أقول ختاما، وسأتحدث في نقطة لا بد لنا الحديث عنها في زمن غاب من يتحدث عنها، وغاب من يتحدث عن جراح المسلمين، وغاب من يتحدث عن جراح الشباب. لماذا لا نتحدث عن مراكب الموت التي تفر من أوطاننا إلى أوروبا؟ لماذا لا نتحدث عن تلك الغابات الموحشة التي تتناثر فيها أشلاء شبابنا؟ لماذا لا نتحدث عن تلك الطرق المظلمة التي يموت فيها شبابنا وهم مهاجرون؟ هؤلاء الشباب الذين كانوا ينشدون في الصبا موطني موطني، هؤلاء الذين كانوا ينشدون في الصبا بلاد العرب أوطاني، فكبروا وشابت رؤوسهم وهم في الشباب. هؤلاء الشباب الذين شابوا قبل المشيب، هؤلاء الذين كانوا ينشدون في الصبا بلاد العرب أوطاني، فكبروا وهاجروا وها هم ينشدون بلاد الرعب أوطاني. ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء، ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. ارحموا هذا الجيل، ارحموا هذا الجيل الذي يموت في الغابات وهو مهاجر إلى أوروبا. أين الأغنياء؟ وأين حكام العرب؟ وأين أصحاب النفوذ؟ أين الذين تتناثر أموالهم؟ بالأمس وضعوا ماعز في دولة عربية في مزاد علني بلغ ثمنها ملايين الدولارات، وشبابنا يموتون في الغابات وهم يهاجرون. الفرس الأحصنة أيها الكرام توضع في فنادق في بلاد المسلمين معززة مكرمة، الكلاب في بلاد المسلمين معززة مكرمة، ويوضع لكل كلب أعزكم الله جواز سفر ليعبر به الأوطان والبلاد. أما شبابنا فيموتون في البحار، أما شبابنا فيموتون في الغابات. ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء، ارحموا من يموتون الآن غرقا في مراكب الموت يرحمكم من في السماء، ارحموا من يموتون الآن في الغابات وهم يهاجرون إلى اليونان وإلى غيرها بحثا عن لقمة عيش يرسلوها إلى أمهاتهم في بلادهم أو يرسلوها مصروف لأطفالهم الصغار. ارحموهم كي يرحمكم من في السماء. ارحموا من ضرت بهم الفتن ليل نهار وهم يرون الفتن أمام أعينهم ويقبضون على دينهم كما يقبض المرء على الجمر، كما يقبض المرء على الجمر. ارحموهم وزوجوهم كي يرحمكم من في السماء. يا أصحاب البنوك، يا أصحاب المرتبات العالية، يا أصحاب الغنى، يا من تعدون الأموال ليل نهار، يا حكامنا، يا من إذا أراد الواحد منكم أن يمرض، إذا مرض الواحد من حكامنا فإنه لا يتعالج في مستشفيات وطنه، لأنه يعلم أنه لم يؤهل المستشفى أصلا ليعالج به هو، فكيف يعالج به ابن بلده وابن وطنه؟ فيذهب للعلاج في أوروبا على حساب الشعب. ارحموه، ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. وأقول كلمة أخيرة أيها الكرام لهؤلاء الشباب الذين يهاجرون أو لمن يفكر في الهجرة إلى أوروبا وإلى غيرها. أقول أيها الكرام، أقول أيها الأحباب، لا تسلموا أنفسكم لأهل الكذب والنصب، لمن يأخذون منكم الأموال وآلاف الدولارات ثم يدفعون بكم إلى الذئاب لتنهشكم. نحن لسنا ضد أن تبحثوا عن لقمة عيشكم، لسنا والله ضد أن تسافروا، ولطالما ذكرت
أن الذي يسافر من أجل لقمة عيش أهله لا من أجل الفتن ومن أجل الدنيا والنساء فهو في سبيل الله، وذكرنا حديث ذلك قبل هذه المرة. ولكن أقول أيها الكرام، أنتم والله، أنت أيها الحبيب أيها الشاب، أنت غالي عند أهلك، أنت غال عند أمك، أنت غال عند ولدك. أعلم أن الحياة هنا صعبة، أو الحياة في أوطاننا العربية صعبة، ولكن موتك عند أهلك أصعب. ولكن ألا يجدوك وقد غرقت في البحر وفقدت، أو أكلتك السباع في الغابات، لهو أصعب، والله لهو أصعب، لأنه لا يموت أحد من الجوع. قد تجد من يشربك شربة ماء، قد تجد من يطعمك، لكن من يطعم أمك حنين الشوق إن غبت عنها، من يطعم والدك حنين الشوق إذا مت هنا وهناك. لذلك فكر ثم فكر ثم فكر، ولا تسلم عقلك لأصحاب الشركات الكاذبة التي تتاجر بالأرواح وتتاجر بشبابنا. اللهم اغفر لنا الذنوب وقنا شر